عسلامة الناس الكل، نتعداو ال problème اللي من بعدو، problème intéressant على الاخر ومانيش باش نحلو اكثر مني باش نحاول نوري كيفاش تخمم باش تحلو، كيفاش باش تقرا l'énoncé تفكر فيه. به je suppose قريتو l'énoncé الناس الكل. هذوما les observations اللي عملتهم باش حليت انا ال problème. Observation الاولانية بالكل اللي هو اذا هما زوز قد بعضهم نرجع ال zéro، ما نسحق حتى opération. Donc لهنا لازمني compteur نحسب فيه قداش من égalité. اذا ال nombre d'égalités égale dimension تاع التابلو راه نرجع zéro. لهنا عندي égalité اثنين ثلاثة ثلاثة وال size تاع التابلو ثلاثة قد بعضهم، donc ما نستحق حتى opération. به ال cas الثاني ولا l'observation الثانية، اذا عندي ال cas هذايا 1 0 1 0 0 0 1 1، تلاحظ اللي عندك deux choix، soit باش تسوابي هذا وهذا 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 في quatre opérations، soit باش تعمل réarrangement واحد وتردهم قد بعضهم. Donc لهنا الفكرة إذا نقولوا A1 هو nombre de 1 في وسط A وال B1 هو nombre de 1 في وسط B، إذا زوز قد بعضهم محبذ ان نعملوا réarrangement واحد بركة ولا نقعد نسويتشي في ال différence كلها. Donc بالنسبة لي أنا إذا A1 égale B1 automatiquement نرجع 1 خاطر باش نعمل réarrangement. واضح؟ هذا زاد cas ماهوش صعيب برشا باش تفيق به انه réarrangement بركة خير من nombre de switch. تو ال cas اللي فيه بلادة شوي هو ال cas الثالث. به ال cas الثالث ناخذ l'exemple الاولاني، عندك 1 0 1 0 0 0 1. كي تشوف ال différence باش تلقى اللي A1 égale 3، عندنا ثلاثة un ات في ال A وعندنا أربع un ات في ال B. ال différence ما بيناتهم en valeur absolue 3 moins 4 en valeur absolue égale 1. هذا يعني اللي ال réarrangement ما يخدمش خاطر لازمني déjà نسويتشي كعبه. Donc لهنا انا هي فيهم اللي باش نسويتشيها، يقول القائل انا هي فيهم هما كلهم مش قد قد، انا هي باش نسويتشيها. لهنا لازمني نسويتشي واحدة de telle sorte نستحفظ de telle sorte اذا نجم نستحفظ على bon باش ما ندخلش بعض. لازمني نسويتشي اللي فيها المشكلة. لهنا في برشا فيهم مشاكل، عندك هذه فيها مشكلة، هذه فيها مشكلة، هذه فيها مشكلة، هذه فيها مشكلة. سويتشي أي واحدة تو باش سويتشي هذه مثلا. Donc une fois سويتشيت هذايا شنو باش يصير؟ لازمني نعمل réarrangement، هذا تولي مريقلة زاد، لازمني نعمل réarrangement على هذوما مانيش هارب منه. Donc ال résultat شنو باش يكون؟ باش يكون réarrangement plus ال valeur absolue نتاع A1 moins B1، خاطرني سويتشيت كعبة. اذا جاو زوز لهنا، اذا جات عندي 0 1 واحدة اخرى لازمني نعمل switch واحد اخر 1 لهنا كيف كيف، ولهنا باش تولي ال valeur absolue égale 2 وهذه 5 وهذه 5. OK باهي، لهنا résultat 1 plus valeur absolue. في cas واحد اخر تو صحيح ال A1 مش قد ال B1 اما ما نسحقش réarrangement كيما لهنا. Une fois سويتشيت هذوما c'est bon وفي ال résultat نتاعي. Donc وقتاش نزيدو كال 1 ووقتاش ما نزيدوهاش؟ فكرة simple على الاخر، تشوف قداش من واحد قد بعضهم. ال E بالنسبة لي انا كان تحبوا نكتبوها ما لازمش تمسهم، ما لازمش تمسهم بالفلاقي نتاعنا نحن. وال n moins E اللي هما هذوما اذا bien sûr ال A1 مش قد ال A2 لازم تبدل فيهم، لازم تبدل فيهم. باهي توا كيف نشوفوا A1 moins A2 en valeur absolue moins B1 en valeur absolue باش نلقاوها مثلا égale 1، ونشوفوا ال n moins E نلقاوها égale 1. إذا زوز قد بعضهم راني ما نستحقش réarrangement بعد ما نبدل ال bit ات. Donc لهنا une fois نبدل ال bit ات c'est bon ما عادش نستحق réarrangement. Tricky شوية الفازة، mais كي تعمل هكا observation بالقدا تخرج لك فيها intuition الحكاية شوية، mais كي تكتب هكا قدامك واضحة. Donc الفكرة الكل soit باش تسويتشي ومن بعد لازمك تعمل réarrangement، soit باش تسويتشي وما تعملش réarrangement. Donc لازم ال nombre de switch اللي باش تعملهم يكون égal اللي ماهمش راكحين لازمهم يتبدلوا. اذا قد قد ما فماش réarrangement، لهنا ماهمش قد قد، donc لازمك تعمل switch وبعد لازمك تعمل réarrangement. ان شاء الله تكون واضحة. ماهيش قاعدة معناها باش تطبقها وتحلك ال problème، لازمك تعمل des observations كيما هكا باش تخرج لك الحكاية الكل. تعديت تو ال code، code حكاية فارغه. Donc هذوما كالعادة قلبوهم كيما قلبتهم في ال problème A. Donc A1 و B1 و E égale zéro من الاول. Donc ال A1 باش نحط فيها قداش عندي من 1، ال B1 قداش عندي من B، من 1 في ال B. اذا قد بعضهم نحط ال E plus plus، اذا ال E قد ال N نرجع zéro، اذا ال valeur absolue de A1 moins B1 قد ال N moins E، اللي قد اللي لازمهم يتبدلوا. Donc une fois سويتشيتهم وفات الحكايه، ما عادش نستحق réarrangement، نرجع valeur absolue نتاعهم، sinon نزيد réarrangement. ان شاء الله تكون عجبتكم فيديو، استفدتوا منها، من غير ما تستريسيو اذا جات فكرة ما جاتكمش، فيها شوية intuition. Juste ديما حاول ورقة وستيلو قدامك، حاول اعمل des observations، observation 1 2 3، تلقى كيفاش تخرج ال formule اللي حاجتك بها.